السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة وصفات ميسون. وصفتنا لنهار اليوم رايحة تكون قريوش عيل جمل. وصفة ناجحة 100%، سهلة التحضير وبدون آلة التوريق، تجي مقرمشة هايلة. نتمنى تتبعوا مراحل الفيديو للأخير باش تنجحوا في تحضير الوصفة من أول تجربة إن شاء الله. بسم الله. عندي 5 كيلات فرينة نديرهم ممسوحين، وهنا حجم الكاس اللي استعملت 250 مليلتر. نضيف لها ملعقة كبيرة فاني وربع ملعقة صغيرة ملح، نخلطهم مع بعض. ورايحة نضيف كاس غير ربع مارغرين ذايبة وباردة، لازم تكون باردة. نبسس الخليط مليح حتى نحسو باللي راه مرمل. من بعد نبدأ نجمع فيه بماء الزهر. أنا هنا دالي كاس ونص، وتبقى حسب نوعية الفرينة. نضيف ماء الزهر بالتدريج حتى نتحصل على عجينة متماسكة، ما تكونش طرية بزاف وما هيش يابسة. كي نخليها ترتاح رايحة تزيد تطرى، تكون بهذا القوام كيما راكم تشوفوا. نعجنها قليلا تقريبا 2 دقائق. نشكلها حربوش ونقطعه الى 5 قطع. هنا نحاول ندير القطع كامل بنفس الحجم، واللي عندها ميزان تقدر توزنهم. انا وزنتهم، جاتني كل كورية فيها 250 جرام تقريبا. نغطيهم بكيس بلاستيكي ونخليهم يرتاحوا في الثلاجة ليلة كاملة او اقل شيء 3 ساعات. هنا لازم نجبد العجينة من الثلاجة بنص ساعة قبل ما نبدأ نختم بها باش تطرى. عندي كمية من النشا او المايزينا نستعملها للتوريق. نبدأ نحلل العجينة بشكل طولي، والعرض ما نعرضهاش بزاف، ونحاول نرققها مليح بسمك 1 مليمتر. ورايحة نتحصل عليها بهذا الشكل. الطول تاع العجينة يكون تقريبا 80 سنتيم، اما العرض يكون من 23 حتى 25 سنتيم. نقطع الطرف ونبدأ نرش في النشا او المايزينا، وندير كمية معقولة، ما نكثرش بزاف وما نشحش، يعني ما نديرش قليل. نجي الاول الطرف ونبدأ نرولي. في الاول نطبق العجينة بقيس 1 سنتيمتر ونبدأ نرولي فيها، وكل مرة نحاول نشبح العجينة ونرولي. بالنسبة اللي تحب تجرب كمية قليلة تكيل بكاس تاع التاي، رايح يدير لكم 2 كرات بحجم 250 جرام تقريبا. نجيب القليل من الفرينة ونضيف لها شوي ماء نستعملها للصق، او نديرو بياض البيض ونغلق بها الحربوش بهذه الطريقة. هنا بعد ما شكلت الحربوش نجي نقطعه مباشرة، ولازم نستعمل سكين يكون حاد. نقطع اول طرف ونستعمل الاصبع كمقياس، ورايحة نتحصل على 11 قطعة في كل حربوش، يعني رايحة تخرج لي 55 حبة، كمية لاباس بها. وهذا هو شكل الحبة اللي نتحصل عليه. نضغط على الحبة بهذه الطريقة بكف اليد، وبواسطة الحلالة نحاول نبسطها بهذا الشكل.
نحط الحبات كامل في بلاطو ونغطيهم بكيس بلاستيكي وما نخليهمش هكذاك لخاطر رايحين ينشفوا وكي نجي نقليهم ما همش رايحين يتورقوا. نجيو لمرحلة القلي. ندير كمية من الزيت في قدر يكون شوي صغير، ولا ديروا اي طاوة تكون ثقيلة، نحطه على نار قليلة ونخليه يسخن. كيفاش نعرف باللي الزيت سخن؟ كي نلوح طرف عجينة نلقيه طلع للسطح، في هذا الوقت نبدأ نقلي. نلوح الحبة ونخليها قليلا حتى تطلع للسطح، نقلبها ونخليها ثواني فقط، ومن بعد نحاول نوقفها بهذه الطريقة، نحكمها من الوسط بفرشاة ونرمي عليها الزيت باش تتورق أكثر. هنا كاينة أهم نصيحة باش ينجح لك القريوش ويتورق لك مليح، لازم النار ما تكونش قوية والزيت ما يكونش سخون بزاف. كي تشوفي الزيت سخن طفي عليه الغاز وخليه حتى يبرد قليلا، من بعد كملي اقلي به. وهنا نخلي الحبات يطيبوا على نار قليلة حتى ياخذوا اللون الذهبي، وما تخافوش ما همش رايحين يشربوا الزيت بزاف، خليوهم برك يقطروا مليح قبل ما تعسلوهم. بعد ما خضاو الحبات هذا اللون نقطرهم ونحطهم على ورق المطبخ ونخليهم يقطروا. هنا راني قطرت القريوش مليح من الزيت، بدلت له ورق المطبخ 3 مرات، هكذا نضمن باللي تقطر مليح، ونقدر نخبيه في علبة بلاستيكية ونعسله وقت التقديم. نخلي القريوش يبرد ويقطر مليح من الزيت باش نجي نعسله. رايحة نعسل غير نصف الكمية، نحتاج 500 غرام عسل، نضيف لها ملعقة كبيرة ماء الزهر وندفيه قليلا، نرمي الحبات نخليهم ثواني ومن بعد نحطهم يقطروا. كآخر مرحلة اللي يحب يزين القريوش يزينه بالقليل من الجلجلانية المحمصة، وانا نفضل نخليه كيما راه احسن. وهذا هو القريوش بعد ما درته في صحن التقديم، يجي روعة شكلا ومذاقا، سهل التحضير وبدون آلة التوريق. جربوه ورايح ينجح لكم ان شاء الله، وتحضروه لجميع مناسباتكم. ورايحة نقسم لكم حبة باش تشوفوا باللي راه طري مقرمش وناجح 100%. وفي الأخير نقولكم إذا عجبتكم الوصفة ما تنسوش تدعمونا بإعجاب واشتراك في القناة ليصلكم كل جديد.